إما يدعينا شوية باش نجيبو الباك. يا ربي اعطيه قد حفاظته وقد تعبه، امين. إما قلت لك ادعي لي، ما قلتلكش ادعي لي. بكري الباك كان هكذا، ما جبتش الباك تاعي parce que ما كنتش réviser وما كنتش نقرا دروسي. ودوكا ولا هكذا، ما جبتش الباك تاعي parce que السيدي اللي مدولي ما جروح كاع. زعما على 5 سنين ولا 10 سنين كيفاش راح يولي الباك في الجزائر؟ ما جبتش ال bac parce que بيراطاولي الفيسبوك تاعي، كون غير جوزتو في السكايب. التلميذ الجزائري كيفاش ي réviser قبل الباك؟ هادي ساهلة نفكرها normal، هادي ما تطيحش sûr كاع، وهادي تاني sûr ما تطيحش داخلة في العتبة، وهادي normal نوض لها صباح ون réviser ها عادي كاع. عياتني القراية 2 دقايق وانا ن réviser، لقيتها روح ن connecter شوية في الفيسبوك. وكيفاش يكون التلميذ الجزائري في الباك؟ ما فهمت والو يا جدكم، علاش؟ زعما منا على 10 سنين كيفاش راح يولي الباك في الجزائر؟ اجب على الاسئلة، OK. حلل وناقش، OK. اختار الجواب الصحيح، OK. من فضلك اقرأ الاسئلة، OK. شكرا لقدومك. هذا العام بزاف صعيب الباك، ما بقاتش قيمة الباك هنا. بكري واحد عنده ال BEM يقدر يقري به، mais دوكا زعما واش حتقدر دير بالباك في الجزائر؟ السلام عليكم، جيت نجوز concours باش نخدم في الشركة تاعكم، وهذا ال CV تاعي، تفضل خويا. واش عندك comme niveau؟ bac plus 17. نعم خويا، plus 3 دكتورات و10 les magistères، وما نقول لك 25 ولا 30 licences. الله يبارك، يبارك فيك خويا. eh bon نفرحك خويا، عندنا منصب في الشركة ويولمك بزاف. قل والله شنو هو؟ اساس تاع الشركة. بارك الله فيك خويا، والله باني مأمن. دوك نعيط للعجوز نفرحها. بلا مع الباك في الجزائر ماشي الدروس ولا ال programme ولا les matières اللي نقراوهم، mais la pression اللي يديروها عليك la famille les proches les amis عام complet. واش خوك شي révision ال bac؟ واش خوك شي résultat تاع الباك؟ واش خوك شي réception تاع الباك؟ عاني سمعت بلي جبتو اخو. هبلتوني بالباك، ما كاينش réception، ما جبتش الباك، خطاني خطاني، ما تحكوليش على ال bac. Bon الجزائر هو البلد الوحيد كاع في le monde entier اللي تسب فيه الاولاد اللي يجوزوا الباك هما يعسوا les profs اللي يعسوهم، فهمتوا ولا لا؟ وهذا الشيء كامل باش تتم عملية الغش بنجاح. صعبة الى ممتازة، ولا لا يا بابا يا بابا، الله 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 الله. Mais بيناتنا كاين ثاني واحد les profs يعسو تسيبهم مصامتين، وين تدور تسيبو يشوفك، on dirait عايش غير باش يعسك. دارت قانون جديد باش تروح للطواليت لازم لك رخصة الخروج الى دورة المياه، وقال لك même هذيك الورقة تتمد مع الورقة تاع الإجابة تاع الباك، قريب راح يلحق واحد الوقت يبدا même prof يدخل معك الطواليت واقع. واش حنا كذا بغانا تخبطنا بالريحة، ضربت اللوبيا يا استاذ واش تحب؟ خلاص ولا عندك copiage جبدوه البيبي. الحاجة اللي ما قدرتش نفهمها علاش العام اللي تكون جوز فيه الباك كلشي يولي يحلالك فيه، والله ما فهمت. خاني حاب ندير la sieste malgré jamais رقدت في النهار، خاني حاب نتفرج سميرة تيفي، خاني حاب نشطح، خاني حاب ندير footing. ومن بعد كاع كي يجوز العام ونجوزو الباك ويبداو يخرجوا les résultats، الحاجة اللي تقيسني بزاف. جاني résultat اخو. قول والله. والله. واش جبتوه؟ ما جبتوش. معليش خو العام الجاي وعاود normal. ان شاء الله. يا ربي يا ربي يا خو جات. واش خو؟ ما جبتوش ثاني؟ ما جبتوش avec mention، جبتو ب 15 برك. انا جبت 8 وما هدرتش. Mais الحاجة اللي تعجبني في الباك كي تجيب الباك ويبداو يجوا la famille يعطيك الدراهم. Like a boss. Oh yeah. حبيبي بالبركة عليك الباك. الله يسلمك خويا، علاش تشقي في روحك علاش؟ بالبركة عليك الباك. علاش تحلف يا اخو علاش؟ 50000 برك. درنا والو. بالبركة عليك الباك يوس. الله يسلمك خويا وما تمدنا والو. اسمح لي والله غير راني مشومر. OK. ايا au suivant. في la fin تاع هذا البودكاست واش تحبوني نقول لكم؟ ان شاء الله كاع ما تجيبوش الباك. لا حبيت نضحك معاكم، واش بيكم؟ ان شاء الله كاع ربي يوفقكم وكاع تجيبوا ال bac avec mention وكاع تذوقوا بنة فرحة الباك وبنتها هايلة. وانتم جماعة ال BEM ثاني ربي يوفقكم ان شاء الله. مزيان تفكرتنا. واذا عجبتكم هذا الفيديو بارطاجيوها، واذا ما عجبتكمش بارطاجيوها ثاني باش يشوفوها واحد اخرين وتعجبهم. وان لم تبارطاجي هذا الفيديو فاعلم ان شمعون رمعون منعتك. Peace. مبروك عليك الباك، فرحتي يماك وباباك، ومبروك عليك الباك.